في هذا العالم أعتبر نفسي محظوظ إن جتني الفرصة إني أتعرف على ثقافات مختلفة وأعرف كيف الناس عايشين في أماكن مختلفة من العالم. قابلت ناس ما يعرفون الوقت، ما يعرفون التاريخ، ما يعرفون الأيام. يومهم يبدأ مع شروق الشمس وينتهي مع غروب الشمس. قابلت ناس ما يعرفون شيء عن التكنولوجيا ولا يعرفون العالم وين وصل. حياتهم هي من مئات السنين. هم بشر زينا عايشين معنا في نفس الكوكب، بس مختلفين عنا تماما. من زمان أنا كان ودي أشوف قبائل غريبة في مختلف الدول، وطلعت لي فرصة إني أشوف قبائل مختلفة في أثيوبيا. اليوم الأول كان الوصول مطار أربا منش من أديس أبابا. أخذت الطيارة 50 دقيقة في رحلة من أديس أبابا إلى أربا منش. أربا باللغة الأمهرية تعني 40، وأربا منش معناها مدينة ال40 جدول، وهي مدينة صغيرة في جنوب أثيوبيا وتشتهر بأنها أكبر منتج للموز في أثيوبيا. You want banana? No. No. Later. You're in Arba Minch. You have to have banana. فتلقى حقول الموز موجودة على اليمين واليسار وانت ماشي في الطريق، بالإضافة إلى أنواع مختلفة من الأشجار. What do you call these trees? Eucalyptus. Okay. بديت رحلتي الأولى إلى قبيلة الدورزي. قابلت هناك شخص اسمه زنجي، بالإضافة إلى القايد حقي توم. This is the Dorze village. And your name is Ziggy? My name is Ziggy. Yeah. Nice to meet you too. اللي يميز هالقبيلة هذه 3 أشياء. أولاً إن رجالهم يشتغلون على الحباكة، ومنها جاء مسمى الدورزي. ثانياً هذه القبيلة حياتهم معتمدة تماماً على شجرة واحدة. هالشجرة هذه شجرة الموز الكاذبة. الشجرة نفسها شكلها بالضبط زي شكل شجرة الموز، بس إنها ما تطلع موز. حياتهم تلف وتدور حول هالشجرة هذه. يسوون منها الأكل حقهم، يسوون منها البيوت حقتهم، حتى الملبوسات والأشياء اللي هم يسوونها كلها من هذه الشجرة. ثالثاً بيوتهم مبنية على شكل رأس الفيل، والسبب يعود أنه في قديم الزمان كانت الفيلة تتواجد بكثرة في هذه المنطقة، وكانت هناك علاقة وطيدة بين الفيلة وبين قبائل الدورزي. خلال وجودي في القبيلة هذه حاولت أجرب أكلهم والخبز اللي يصلحونه من شجرة الموز الكاذبة. It's good for stomach. Okay. إذا تبي تعرف عن قبيلة معينة لازم تختلط فيهم كأنك واحد منهم. هذا يعطيك انطباع أكبر عن كيف أهل القبيلة عايشين. First time in my life trying this. Okay. Little bit. This one is hot. No, it's good. Yeah. Fresh. Yeah. Wow, it's good. It's hot. It's spicy. Yeah. But very good. بعدها ودعنا زنجي وتوجهنا إلى أربا منش علشان أنام وأرتاح في الفندق لليوم الأول من الرحلة هذه. اسم الفندق كان مورا هايتس، وكانت المناظر جميلة جدا في هذا الفندق. الفيو خرافي مرة هنا. صباح اليوم الثاني صحيت وفطرت وطلعنا إلى قبيلة مصنفة من اليونسكو كموقع للتراث العالمي، قبيلة كونسو. في الطريق خربت السيارة شوي بس مشت الأمور. تشتهر قبيلة الكونسو هذه بالبناء، وعرفت عن أشياء كثيرة في هذه القبيلة زي تحنيطهم لموتاهم وعمود الأجيال واختبار الرجولة عندهم. خل ما نتكلم كثير عن اختبار الرجولة. اللي موجودة هنا يحطونا فوق شواهد فوق القبور حقت الناس الأبطال. This is one of the entrance of the door of the village. So every village have 3 doors. Maturity stone. Maturity. Yeah. هذه الحصوة اسمها maturity stone. أي واحد يقدر يشيل الحصوة هذه فوق كتفه ويرميه ورا، هذا يعتبر أنه خلاص مستعد أنه يتزوج ويصير من البالغين في هذه القرية.
Very heavy. It's not mature enough. Now Tom will try. Oh, I want to. it is too heavy, huh? Too heavy. Very heavy. What's your My name is Foika. فويكا؟ هذا البول هنا يجمعون كل 18 سنة يحطون واحد من الأعمدة هذه. هذا يساعدهم انهم يعرفون عمر القرية هذه. Right? So Tom, how do you feel after you and me we failed to lift the stone? Because I feel I thought that I was strong, Yeah, me too. but I'm not strong. I need to work very hard. Next time. في المنظر الخرافي هناك. بعد كونسو مسكنا الطريق إلى قرية اسمها تورمي، وفي الطريق وقفنا وأكلنا أكل أثيوبي شعبي قبل ما نكمل الطريق. الطريق إلى تورمي كان حوالي 5 ساعات بالإضافة للرحلة الصباحية اللي سويناها واللي كانت لمدة 4 ساعات. تورمي هذه قرية صغيرة جدا، والفندق اللي سكنت فيه كان فندق صغير جدا، وكانت النومة فيه صعبة شوي. القرية صغيرة وعلى قدها مرة صغيرة. مجموع الناس اللي موجودين هنا 5000 شخص فقط. ثالث يوم الصباح بدري انطلقنا إلى قرية ثالثة من القرى، وهي قرية داسنج. مسكنا الطريق إلى منطقة اسمها أومو، سجلت جوازي وعبرت نهر أومو عشان أوصل إلى قبيلة داسنج. اللي يميز هذه القبيلة إن عندهم نوعين من أنواع البيوت، بيوت صيفية وبيوت شتوية، غير أنهم يعتبرون الملابس شيء غير أساسي في حياتهم. بالنسبة لهذه البيوت، هذه البيوت هي البيوت الصيفية، يسكنون فيها في الصيف، في أوراق الشجر عليها بيكون خفيفة. والبيوت الثانية هي اللي هذه من الشنكو مسوينها، هنا يسكنون في الشتاء علشان يمسك الحرارة. هذه البيوت حقتهم يقدرون يتحركون فيها ويروحون إلى أماكن ثانية إذا تغير الجو أو إذا ما لقوا هنا عشب للقطيع حقهم. تعتبر قبائل داسنج قبائل مهاجرة، وهذول القبائل كانوا بشكل عام مبسوطين ويضحكون ويرقصون، وكانوا فالين أمها. بعد التعرف على هذه القبيلة توجهنا إلى مدينة جينكا، بس قبلها توقفنا في سوق شعبي وشفنا قبائل الحمر المشهورين بأشكالهم المميزة. في الطريق أيضا شفنا قبائل البنا اللي مشهورين بالمشي على العصيان. وأخيرا وصلت إلى جينكا. وصلنا إلى جينكا وسكنت في فندق اسمه جينكا ريزورت. في ذيك الليلة نمت نومة جيدة، وجاءنا مطر قوي شديد جدا. صحيت آخر يوم لي في هذه الرحلة، صحيت بدري مرة ومشينا في الغابات لمدة 4 ساعات. رحنا إلى قبائل مرسي المشهورين بالعنف. تطلب الطريق المشي في غابات لمدة 4 ساعات متواصلة، وخلال الرحلة كان لابد ناخذ معنا عسكري عشان يحمينا. الحريم هنا يخرمون الشفة السفلية حقتهم، وكل ما انهم يكبرون الشفة حقتهم السفلية يكبرونها ويحطون صحون أكبر وأكبر وأكبر. وهذا واحد من علامات الجمال، كل ما كان الصحن أكبر كل ما كانت الحرمة أجمل. قبائل المرسي غريبة جدا، ناس ما يبتسمون وملامحهم جامدة جدا. العسكري اللي جاء معنا راح دخل القرية ونسانا وحنا واقفين برا ننتظره يجي، وابوه جاي عشان يساعدنا. يستهبل هذا العسكري توه يشرف. في طريق الرجعة توجهت إلى المطار وودعت المسكن اللي كنت أسميه توم والسائق إلياس، وتوجهت إلى أديس أبابا. في
في الرحلة هذه عشت مغامرات كثيرة، مشيت على طرق وعرة، نمت في أماكن مختلفة، أكلت أكلات جديدة، قابلت ناس ما كنت متصور إني أقابلهم في حياتي أبدا. تعلمت الكثير في هذه الرحلة، وعرفت إن العالم فيه أشياء كثير جدا عشان نستكشفها. هذا جزء بسيط من اللي سويته في الرحلة هذه. عشان تشوف الفيديوهات كاملة شوف فيديوهات القبائل الأفريقية وتعرف على ثقافات مختلفة، وصدقني هالتنوع هذا من الثقافات راح يفتح عندك مجال فكر جديد جدا. وأخيرا لا تنسون تشتركون في القناة، ونشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد بإذن الله قريبا. مع السلامة.